الساحلي هو الطبق الرئيسي اليوم في الحصة نتاعنا اليوم، ومن بدينا تقريبا l'émission ما خذاش حقه l'Étoile في الحصة هذه. خلينا نمشي direct لمروان تاج. باش نسال spécialement على وجدي كشريده، تقريبا متفق اللاعب هذا مع نجم الساحل على كل التفاصيل في انتظار الامضاء النهائي مع الفريق. اخر الموسم اللي فات مروان كنا حكينا انا وياك على وجدي كشريده بخصوص خاصة l'offre نتاع الترجي الرياضي التونسي. انت قلت لي مستحيل يمشي للترجي، انا قلت لك لا، ما فماش حاجة مستحيل في الكوره، اي ملاعب يمشي لاي جمعية، تو خاطر الملاعبيه الكل في الفلوس. كلامك طلع صحيح. صنع الاستثناء كانه وجدي كشريده، ويبدو انه رفض عروض كبيرة من الترجي مقابل حتى ضحى ماليا مقابل انه يمشي ل l'Étoile. يحب برشا ظهر للنجم الساحلي وجدي. اكيد اسلام، انا شخصيا الملاعبي نعرفه، معناتها لعبت معاه في l'Étoile واليوم سهل وربي باش مشى يحترف البرة. وجدي كشريدة على قربي ليه يظل اكثر حاجة ما يخممش فيها بالحق اسلام، يخدم الكوره ما يخممش برشا في الفلوس، معناتها الامكانيات نتاعو، معناتها كيما نقول الظروف نتاعو المادية ومع العائلة وكل شيء اللي نعرفه، معناتها ça va لاباس عليه، mais حاجة اللي كونه كذلك اللي هو يحب l'Étoile في الدم معناتها. Surtout فما برشا جوارات انا نعرفهم، ومش نزيد نسمي لك، كيما مثلا امين بن عمر، بوغطاس، وجدي كشريده، هذوما بالحق يحبوا جمعيتهم على الاخر. mais تبقى قاعدة مسلسل في وجدي كشريده. انا بيدي مستغرب، عندها الحكاية توا شهر يتفاوضوا معاه، والملاعب توا لا عرف شنو باش يعمل. ممكن الساعات هذه القريبة ممكن نراو وجدي كشريده في النجم الرياضي الساحلي، يظل ماهوش باش يبخل على جمعيته الام. ممكن à savoir الملاعب لعل قلت يستنى في حاجه، ممكن يحب يكمل يواصل يحترف في البر، mais يتبقى انا اكد لك كونه كان باش يلعب في تونس باش يلعب بالنجم الرياضي الساحلي. ما سميتش مروان تاج مع الملاعبيه اللي سميته. كيف؟ لا نحكي لك انا ليه ما قلت لك انا معناتها كيف تحبني نلعب وين؟ في الترجي مثلا. لا impossible impossible. سميت بن عمر، سميت بوغطاس، ما سميتش مروان تاج. لا كما زلت نلعب في l'Étoile ما نلعبش في l'Espérance. علاش؟ ما نلعبش. احتراف هذا. اتصلوا بيكم l'Espérance. انا ما نمنش. ما نستناش تليفون. سامحني يا خويا اسلام، كلموك الترجي باش تلعب في l'Espérance انت؟ مش كلموني. لا انا ما نستناش باش نستنى هما كلموني. مشكلتك انت مرضك نتاع الترجي، لانه كان اتصلوا بيك ولبستوا نار المريول راك ما توصل تتكلم الكلام. لا ما نلبسوش. نعدي تو وما نستناش تليفون منهم انا. نعدي. انا سالته سؤال bon مش هو. يعني انا جاوبته عاد. خليني اسالك سؤال. على محبت لا على هما محبتهم فيا انا ما نستناش منهم تليفون. ما انت ما يزي عاد. ما نستناش. يزي عاد. يزي رضيت في تونس لعبت في جمعية كبيرة اسمها النجم الرياضي الساحلي والحمد لله. لا. والنادي الافريقي ممكن. اي هاك شفتوا. اي ممكن. اي bien sûr ممكن. نخمم. علاش مروان؟ ممكن. نادي الافريقي ممكن. يعني كان جاتك Espérance شنو الفرق بين كان جاتك proposition من الترجي؟ لا ما نمشي، لا مش ما نمشيش، ما نستناش تليفون. خوك اكبر منك تشرف. ما نستناش تليفونه، ما نستناش تليفونه، ما نستناش تليفونه. مش ما نمشيش. شنو الفرق؟ قلت لي ال club ايه ترجي ده مريول l'Espérance ثقيل عليه، هاو الفرق. كيفاه؟ خليني نجاوب لك انا، خليني نقولها لك انا، هذا يلعب Coupe d'Afrique، هذا يلبس مريول l'Espérance يلعب Coupe d'Afrique. يلعب Coupe d'Afrique مع شكون؟ مع l'Espérance مريول ثقيل عليه. ما نستناش مريول ثقيل. انا نقول لك انا يا maître عايشك، حتى مريول ال club maître عايشك، انا نحكي عن l'Espérance. L'Espérance قال لك لا. اي ما نمشيش. يتمنى. فاش تتمنى؟ في المنام يلبس مريول l'Espérance، يتمنى. الجنة اكثر من الجنة نتاعك. يا لطيف. لا يمثل، لا يمثل. خليني نساله انا، جاوبني على السؤال، علاش ال Club اي l'Espérance لا؟ ممكن انا هكا ممكن نخمم نقول مثلا ال Club النجم مثلا. هي علاش النجم و l'Espérance لا؟ هذيك اموري سي قول لنا، هي قول لنا شنو امورك؟ السبب هذاك اللي احتفظ به الروح اسلام. ايوه نحتفظ به الروح. ماك سالتني خاطر الترجي ما عملتوش تليفون قد ويجا وبرشا كيفه راهو برشا كيف. ما حبيتش سي رضا والله بالمجد. باهي باهي خليني نسالك سي رضا انت وجدي كشريده نجم يكون اضافه كبيرة للنجم الساحلي في الموسم الجاي اذا كان تمت الصفقة. اكيد توا مثلا تقول لي وجدي علاش ما صححش لتوا؟ علاش ما صححش؟ وغدوه اخر نهار في الميركاتو. جاوبني انا ماذا بيا نسال سؤال سي مروان. لا ما يمشيش للترجي وما يلعب كان في l'Étoile، صحيح هذا اتجاه ورايه الخاص ونحترم رايه، لكن علاش الى يومنا هذا ما دام كنت étoiliste في الدم وتحب l'Étoile علاه ما صححش؟ ما نحب نقول لك عليه ما صححش. يقول لنا طفل هو متكون في النجم الرياضي الساحلي. ما تعطيناش تاريخ، ما قلتلكش اعطيني تاريخ. مش يحترف. علاش ما صححش في l'Étoile؟ تو علاش ما صححش؟ ce qui est sûr، وانا نضمن لك واني ما عنديش تو ما عنديش اتصالات بيه وما نعرف حتى شيء، اما ظاهره الحكاية الطفل خرج من تونس احترف في البر. صحيح ما قعدش برشا، ما جاش تو l'occasion معناتها باش يشوف جمعية اخرى لبرا، ممكن ما عندوش، قاعد يستنى في اخر فرصه. وانا اكد لك اذا فماش حاجة لبرا كشريده 100% في النجم الرياضي الساحلي. معناتها يستنى كان جا offre، اي offre من برا يقعد لبرا. bien sûr، مو هكا ولا؟ bien sûr، ما يسالش حتى عنده الحق. اسمعني، وقت اللي انسان يحب l'Étoile، il cherche pas الفلوس، نمشي l'Étoile. اي ما زاد l'Étoile حاجة بيه، وانت قلت والجمعية نتاع l'Étoile توا حاجة بيه l'Étoile. إيه، علاش حد ما صححش توا؟ إيه، ما هو هذا السؤال. ما هو سامحني سي رضا، كي انا نلقى حاجة في l'Europe يا اخي، ماذا بينا نحن نطلعوا، احنا كجوارات نحبوا نمشيو اكثر في ال niveau نتاعنا، نلعبوا لبرا. بربي يعيشك، بربي اليوم ما تخرجناش من الموضوع نتاع يعني قلت لك في اوروبا، بربي لوح عليكم من اللغة. إيه، ما رينا حتى joueur تونسي، سامحني يا اسلام باش نقول لك شنو رينا الجوارات؟ ما رينا حتى joueur تونسي اعطى اضافه ل l'équipe nationale اللي يلعبوا لبرا، avec tous mes respects، بكل احترامي ليهم. قال شنو يلعب في البرا. وهبي الخزري وهبي الخزري ما le seul، peut-être le seul، et ça s'arrête là. اعطيني ترى شوف المغاربة اللي يلعبوا لبرا، شوف الجزيريه اللي يلعبوا لبرا في اوروبا، اش عطاو l'équipe nationale؟ واعطيني سمي لي joueur انت، خلي وهبي الخزري، اعطيني joueur جاي تونس وصلنا كما نحبوا احنا. السفيري العيدوني، لا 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 لا، يوسف المساكني، منتصر الطالبي. نحكي اوروبا، اوروبا يعيشك، ما تجبدليش مساكني، يحكي على اوروبا السيد. شنو اوروبا؟ ما قلت لك والمساكني مش محترف، حتى حد تطور في اوروبا. تولي تمشي بالعاطفه هكا، طالبي ما تطورش. لا تولي تمشي بالعاطفه. تحكي على اوروبا، المحترفين برا، نحكي en général. يحكي المتجنسين. لا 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 لا، نحكي على اوروبا. انت قلت انت ديال يتطور في اوروبا. سي رضا، منتصر الطالبي تطور. ايه، ايش بيه؟ ولد l'Espérance. ايه، خليني من ولد l'Espérance. عطاونا حاجة يا اسلام، بربي اعطيني نتائج يا اسلام. خلينا نتكلموا توا، انا جربها صافي هاي يا خويا، بكل احترامي ليهم، شنو اللي عطاونا؟ باهي احمد، خليني اسالك انت. لا لا لا، على الطالبي دقيقة جاوبني. اعطينا اعطينا النتائج اللي عطاوهم لنا. هو لا عطاوهم لنا لا هذوكم لا الاخرين. صحيح، كيف معناها؟ ما انا لا، علاش يقول لك يمشيوا يتطوروا في اوروبا؟ مهدي النفطي عطاه اضافه. مهدي النفطي وين نلعبوا في اوروبا؟ عطاه اضافه وما عطاش نتائج. انا هالنفاق هذا ما نحبوش، النفاق هذا ما نحبوش. نحب résultat انا. جيل 2004 خلينا كاس افريقيا. مهدي النفطي كاس افريقيا لا عطاه اضافه. مهدي النفطي عطاه اضافه اللي خذيتها 2004. 2004 هذيك. ايش ماهيش كاس افريقيا؟ يحكي على جيل 2004 هو. انا نحكي لك على تو قاعدين يتطوروا في اوروبا، قال وين يلعبوا في اوروبا؟ division 2، division 3. عليه؟ تي نوح عليكم من هاللغه هذه.